خيتي جيتي هات كلوا غير بشوية عليكم، غير يا خاك غير بشوية يا كيت. هادو اللي فيهم الخير والله يا بنياتي وأخشاتي وليداتي، بس الخير عليكم والله يا بناتي. وما جا ما راكم عندي هنا في دي الدويره تشوفوا فيا الا هذه البكمه، قد ما درتي فيها الخير هذه بكمه ربي، قد ما درتي فيها الخير والله يا ربي يرده لكم كافيه كبيرة. والله يا قد ما درتوا الخير في الحيوانات والله يا ربي كاين اللي راهم دايرين فيهم الخير والله لا ربي عاطيهم على حساب نيتهم. والله يا هاد الحيوانات انا غير نلقاهم ونلقاهم وما تكون خارجه ولا رايحة هكا مرة نجيب شي حوايج ولا نشري ولا من السويقه نشري لهم الفرماج ولا نشري لهم شوية كاشي نعطيهم كيتي انا نوكلهم كاع، ياك نبغيهم ياك نبغيهم نموت عليهم. انا كاع الحيوان يشوفني الحيوان كاع اللي تلقيه يبغي الحيوان ويبغي البكمه والله الا تلقيه قليبه ابيض. هذا اللي الحيوان شفقتي فيه كيفاش ما تشفقيش في بنادم، والله لا تلقيه قليبه حنين، والله لا قليبه حنين. انا قلبي حنين خالتكم سلطانه، ومازال نحكي لكم على حياتي. شا جيت نقول لكم خالتكم سلطانه انا دايرة توي بالعود، راني بالقرنفل، تقولوا له انتم انا نقول له العود انتم تقولوا له القرنفل. بسم الله. قلت خالتكم سلطانه جاية نقول لكم وحده كي تكون زعفانه وغشات بنياتي ها كيفاه ما تزعفوش وتكونوا زعفانين، الله يبعد عليكم الزعف. صح انا جاية نفهم بناتي، نعطيكم في هذا الوقت اخر الزمن اللي رانا فيه، وين تكون بنياتي زعافه ما عندك وين تخرجي، ما تخرجيش وما تقربيش الناس. علاش ما تقربيش الناس؟ وغادي تقول لي خالتي سلطانه ها كيفاه ما نقربش الناس، واه ملي تكوني زعفانه هذه نعطيها لوليداتي وبنياتي وكتبوا لي في التعاليق ردوا عليا. ملي تكوني زعفانه تفرغي كل شيء، كل شيء تفرغيه ملي تكوني زعفانه، ومن بعد من ترتبي تقولي انا شا قلت، انا شا قلت، ومن بعد يردوا لك هضرتك سلاح يحاربوك بها. الوقت اللي تكوني زعفانه بنتي ديري كاس تاع زعتر شربيه ورقدي تتهدني كيما صلى الله على النبي، تتهدني خالتك سلطانه ورقدي في دارك، ما عندك وين تخرجي. تقولي نقلع الضيق، هذيك الضيقه اللي كتقلعيها غادي تزيدي ضيقه اخرى ثاني اكثر منها. هاو تكوني زعفانه وتخرجي تلقي وحده تقعدي تفرغي لها تفرغي لها، ها كي فرغتي كل شيء. قال لك ما قال لك سر الدار، السر تاع الدار اللي يقله التبلاع حتى ربي يجيب الخير. هذا اللي تقولها لكم خالكم سلطانه. ها وين ها خطره نضحك بناتي، خطره نرقص لهم، خطره نداويهم، خطره حتى ربي يجيب الخير، ربي فيه الخير. ياه يا بناتي ويا الوغشات ويا الوغش، والله يا ربي الا فيه الخير والخمير. يا شدوا في الله حتى ربي يفرج. ياو.